جريته لما شغل جابت لي على المزرعة هاي. هني خبروني. ايوه ايوه بابا. اربط لها راسها. بس المرجوحة. تمام. كمان بنروح. حط شيل ايدك من تمك وطلع فيني. تفرج على البابا، تفرج على البابا. تفرج فيني. بوسيني. لبس الجاكيت. تعال بس الجاكيت. لبس الجاكيت يلا. يلا يلا قدام زمان عم يصورك يلا. واقف يا حبيبي. ايوه حضنها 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 حضنها. ايوه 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 حضنها. حتى التلفزيون ما عم يشغل معنا. خربان؟ خربان. بالعود؟ ايه بالعود عم شغل التلفزيون. احكي ما بدك، احكي ما بدك. يلا بابا تفرجوا، يلا تفرجوا. يلا حبيباتي. شايفة أميرة؟ شايفة؟ حلو بابا؟ عمتي ليش عم بتعذبي حالك؟ أعطيني عنك. بكره اولادين الخير واولادين الحلال بيأمنوا لكم سكن، وانت بتفوتي على المدرسة بيدرسوكي بالمدرسة، تمام؟ وانت كمان بتروحي مع اختك على المدرسة تتعلم وبتتعلمي. حضني بابا، حضني بابا، حضني بابا، حضني حضني يلا حضني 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 يلا. بس دخيلك ما يحاولوا. أنا بسام عدنان ملحم من حمص، من بابا عمر. هربت من سوريا لهون، مات لي ولدين وعيلتي معهم، ولد عمره 10 سنين والبنت عمرها 9 سنين توفت، وعندي محل إصابة كمان راح بالقصف، وبيتي راح بالقصف، يعني دمرت على الآخر، على الآخر، على الآخر تدمرت، حتى سيارتي راحت كمان. فهربت وإجيت على تركيا لهون، وبطلب من الله ومن أهلي الخير المساعدة والشغل بس، ما بدي أكثر من هيك. حتى البرد ذبحنا، أكلنا وما في شيء، يعني هاي حالتنا وهاي أولادنا، معي أولاد 2 صغار بنات، وبدي من الله ومنكم المساعدة وبس، وخلف الله عليكم وكثر الله خيركم يا رب. هلا صار لي أنا هون سنة وشهرين، يعني ما عندي حدا يرعى أولادي، وشغل ما في، وأنا ما بقدر أشتغل، معي ديسك بظهري ما بقدر أشتغل، حتى لباس ما عندي للأولاد، وبرد قارص، يعني برد كتير يعني هون بتركيا، ولباس ما عندي لأولادي، وحتى شغل ما في، حتى مصاري ياردم ما في، يعني شو بدنا نساوي؟ وخلي على الله. يا ريت إذا في شي بيت سكن هيك أمن حياتي وأمن أولادي معي، وأنا هذا اللي بطلبه من الله ومن أهلين الخير بس، يعني بطلب من أهلين الخير أنهم يساعدوني. أنا معي أولاد صغار وعايش بتشول، يعني منطقة برية، يعني عم يخافوا معي الأولاد، وبطلب من أهلين الخير، برد بطلب تاني مرة إذا بيأمنوا لي بيت، منطقة فيها عالم، فيها سكن مشان أولادي. والله العظيم يعني شاعرين بالوحشة أنا والأولاد، حتى أنا كبير، زلمة كبير وشاعر بالوحشة، كيف أطفال صغار معي، يعني شو بدي أعمل؟ نحن اجينا من سوريا وماما ماتت بسوريا، وبابا عم يحممنا، بابا عم يطعمينا، وبابا عم يمشط لنا شعرنا. أنا اشتقت لسوريا، بدنا مساعدة. صار لي سنة ما رحت على المدرسة وبس بدي أتعلم، وأمنيتي إني أتعلم والدراسة. مع الأبزار فوتي معنا على المدرسة. تمام. بس بدي أتعلم مع الأولاد. أيوة. باي باي. باي.